لتجدعن المنايا كل عرنين، والخلق يفنى بتحريك وتسكين. إن كان علم امرئ في طول تجربة، فإن دون الذي جربت يكفيني. إني لأقبل من نفس المنى طمعا، والنفس تكذبني فيما تمنيني. ومن علامة تضييعي لآخرتي أن صرت تعجبني الدنيا وترضيني. يا من تشرف بالدنيا وطينتها، ليس التشرف رفع الطين بالطين. إذا أردت شريف الناس كلهم، فانظر إلى ملك في زي مسكين. ذاك الذي عظمت في الناس حرمته، وذاك يصلح للدنيا وللدين.